السلام عليكم، ايه الاخبار يا جماعه؟ عاملين ايه؟ والله خلصنا حلقات الاوردر بلوك، تقريبا 3 منهم، فاضل لنا 3 وكده نكون خلصنا اهم حاجه في كل المدارس، ان هي منطقه نقدر نشوفها، نستنى السعر عندها نشتري او نبيع. طيب، انتوا ما شاء الله عليكم بتطبقوا ونتائجكم رهيبه ما شاء الله، بتتعلموا بسرعه. ولكن في حاجه بس عايز الفت نظرك ليها، وهي ايه؟ وهي ان انت دلوقتي لما تيجي تفتح الشرط، انت خدت الاوردر بلوك، كل اللي عليك تعمل ايه؟ اشد كده، هل الشمعة دي تستوفي الشروط بتاعت الاوردر بلوك؟ اه، لا، هي دي بس اللي عليك، سواء اه او لا. لا، طب ولا ليه؟ طب اه ليه؟ اعتمدت فيها تخش تسالني. ولكن مش مطلوب منك تقول لي الاوردر بلوك ده السعر ما نزلوش ليه يا عم. مش دلوقتي، واحده واحده ان شاء الله هنفضل. احنا دلوقتي بنعرف، بس كل اللي عليك تعرف تطلع الاوردر بلوك من على الشرط، وبعد كده انا هوظفهم لك. واخد بالك انت؟ يعني ما تستعجلش. دلوقتي مثلا وليكن الشمعة دي، هل الشمعة دي بريكر بلوك؟ اه والله. مستوفية الشروط؟ اه والله. طب هي بريكر بلوك ولا لا؟ واخد بالك؟ طب هي ينفع اوردر بلوك ولا لا؟ وهكذا. بس ده كل اللي عليك. انما السعر احترمها ما احترمهاش ليه؟ زي ما قلت لك، السعر بيبقى مليان اوردر بلوك، مليان مناطق اهتمام، ولكن كل حاجه في مكانها. فانت خليك معايا كده، نخلص الحلقتين 3 بتوع مناطق الاهتمام، وبعد كده نعرف نوظفهم صح. بس الاول عايزين بس نراجع على كل اللي فات، هيكل مناطق الاهتمام كلها ان شاء الله لما نخلصها، وبعد كده نخش بقى توظيفهم، وبعد كده نخش نربط الفريمات ببعض، وبعد كده نخش ندي استراتيجيات مع الموديل انتري واحده واحده ان شاء الله. هروق عليك، بس ما تستعجلش، ماشي؟ طيب، النهارده ان شاء الله عندنا بقى حاجه جديده، وهي ايه بقى يا سيدي؟ انا كاتبها هنا تقريبا ولا مش كاتبها؟ طيب، مش كاتبها. وهي منطقه اهتمام جديده، وهي اسمها الريجكشن بلوك. خلينا نكتبها كده، هتاخد مننا وقت كتير، ناخدها على طول كوبي بيست كده. الريجكشن بلوك ده باختصار هي منطقه من مناطق وانا بعمل كده برضه خليني اشرح لك. الريجكشن بلوك هي منطقة من مناطق الاهتمام، برضو بنقدر نستخدمها، وانا بصراحة بحبها، يعني انا عن نفسي بحبها. طيب، عندي هنا الريجكشن بلوك، عايزين نعرف هو ايه، وايه هي شروطه، ونبدأ نطلعه فين في الهيكل. ماشي؟ طيب، الريجكشن بلوك باختصار يا شباب، وهي اي شمعتين متساويتين. طبعا كل الشموع بتبقى متساوية، ليه؟ لان اغلاق الشمعة بتفتح بعدها نفس الشمعة. فهمت قصدي؟ يعني مثلا اهي، قفلت فتحت بعدها، طلعت السعر، قفلت فتحت بعدها. المهم، ده يعني لو الشمعتين عكس بعض. المهم، مش لازم عشان ما نلخبطكش. المهم ان هي شمعتين متساويتين. خلاص، فين الريجكشن؟ راح فين؟ ايوه، شمعتين متساويتين من حيث القفل والفتح. ماشي؟ طيب، بعد كده مدين لي ايه؟ مدين لي ديلين. الشمعتين مدين لي واحد ديل والتاني ديل غير متساويتين. طيب، كده ايه تاني شرط؟ ماشي؟ طيب، ايه تاني يا سيدي؟ والله عندك ان الشمعة دي تكون سحب سيولة الشمعة اللي قبلها، اللي هي الاولى. واخد بالك؟ يعني مثلا انا عندي شمعة هنا، سحبة سيولة الشمعة اللي قبلها كده، هبدأ اقول خلاص بقى عندي هنا ريجكشن بلوك. طبعا مش لازم تبقى فاهمني في الحتة دي، هنطبق دلوقتي ولازم هتخرج فاهم ايه هو الريجكشن بلوك. طيب، تعال نجيب كده الشروط بتاعت كل مناطق الاهتمام، ونبدأ ايه نقول عليها. دي فاكرين دي بتاعت الاوردر بلوك. طيب، انا عندي الريجكشن بلوك، وهو ايه؟ لازم يكون مكون في الفاليو جاب. طب هل الريجكشن بلوك لازم يكون مكون في الفاليو جاب؟ لا. طيب، يبقى نيجي نشخبط على دي عشان ما نزودش نفسك. طيب ماشي، عندنا ايه تاني؟ تكون سحبة سيرة الشمعة اللي قبلها. اه والله، لازم الشمعتين اللي انا هبدأ استخدمهم واكتب عليهم ريجكشن بلوك لازم يكونوا سحبين. اي منطقة اهتمام لازم تكون السحبة الشمعة اللي قبلها، من غير الفلفل الجاب، لان الفلفل الجاب هي شمعة طويلة. طيب، عندي ايه تاني؟ لو مش سحبة سيولة بنعمل شيفت. لا، هي دي ما فيهاش شيفت، يبقى نشيل دي. ماشي؟ طيب، بعد كده ايه؟ ما يكونش استعمل قبل كده كل مناطق الاهتمام، ما بنكونش استعملت قبل كده. يعني لازم تكون unmitigate، يعني لو السعر عمل كده ولمسها، انا خلاص ما بعتمدش عليها. فهمنا كده؟ طيب، ما تكونش داخلية. طبعا كل الشموع ما تكونش داخلية، وكل مناطق الاهتمام ما تكونش داخلية. يعني لو هنقول ريجكشن بلوك بيبقى عبارة عن ايه؟ بنقول ان هو ما يكون سحب سيرة الشمعة اللي قبلها، ما يكونش استعمل قبل كده، ما يكونش داخلي. بس كده يا سيدي. تعالى بقى اقول لك هو فين بيبقى فين في الهيكل،
وليكن دلوقتي انا عندي سعر صاعد مثلا، فانا هنا ايه مستني ان انا السعر ينزل لي المناطق دي وابدا اشتري. طيب فانا هنا ما عنديش اوردر بلوك، ما عنديش بريكر بلوك، ما عنديش اي حاجه. تلاقي بقى ايه؟ تلاقي ان انت فين التشيك بتاعك؟ في المنطقه دي، صح؟ هو لسه دلوقتي السعر ما كسرليش. ده البوست بتاعي، ولا اقول لك خلينا اضيفها لك وخلينا اجيبها لك على صريحه كده واحده هتبقى افضل. ده اداني السعر بص وبدا يصعد، ماشي. فانا دلوقتي مستني ايه؟ خلينا نقول ان ده بص، نكتب عليه بي. فانا مستني السعر ايه؟ بما انه هو عمل لي بص، مستني السعر ينزل لي في المنطقه دي كده واكتب عليها تشوك. مستني السعر يعمل ايه؟ يرد. انا بقى هدور على منطقه اهتمام في المنطقه دي وابدا استهدف ايه؟ استهدف القمه دي، صح كده؟ يبقى انا هبدا ادور على منطقه اهتمام، اوردر بلوك، بريك بلوك مثلا، وليكن فير فاليو جاب. ده لحد دلوقتي اللي احنا خدناه ريجكشن بلوك. المهم انا هنا ما عنديش ولا اي منطقه ولا ريجكشن بلوك ولا حاجه، ولكن قابلت بقى ايه؟ قابلت هنا في المنطقه دي كده، لقيت ان في شمعة عاملة لي كده وسحبة صورة الشمعة اللي قبلها اللي هي هنا، ماشي. وبعد كده مديني دي كانت شمعة هابطة، بعد كده ادتني شمعة صاعدة وكان لها ديل كده. وانا هنا ما عنديش اوردر بلوك ولا فير فاليو جاب ولا اي منطقة اهتمام. يبقى انا بشد الديلين دول واقول عليهم هم دول الريجكشن بلوك. ريجكشن بلوك فين؟ واستنى السعر يعمل لي ايه؟ يصحح لي على المناطق دي وابدا اخد الانتري بتاعي وابدا اشتري استهدف المنطقة دي. فهمنا الحتة دي ولا ما فهمناش؟ طيب ساعات الريجكشن بلوك بيبقى ايه؟ بيبقى شمعة واحدة والديل بتاعها، يعني خلينا ناخد دي كده شوية، الديل بتاعها كبير واخد. يعني ممكن مثلا وليكن تلاقي هما شمعتين صح؟ وتلاقي الشمعة دي ملهاش ديل هنا، تلاقي الشمعة دي لها ديل هنا. طيب مستوفية الشروط، يعني احنا دلوقتي عندي شمعة واحدة بس هنا، دي ممكن برضه تمشي ريجكشن بلوك. هناخد برضه ايه تفاصيلها دلوقتي، ولكن لازم تكون سحبة سيرة الشمعة اللي قبلها، لازم تكون ما تكونش جيت، يعني ما تكونش استعملت قبل كده. مش فاهمين؟ تعالى مع الشرط عشان انا تعبتك، ونبدأ نطلع ايه كل ريجكشن بلوك اللي نقابله. بص هتلاقيه كتير قوي على الشرط. بص يا سيدي، هي بتبقى عبارة عن ايه؟ قبل بس ما اوريك، مثلا السعر صاعد كده يديك شمعة بيضة او شمعة خضراء على حسب لون الشرط بتاعك، وبعد كده تلاقي الشمعة اللي بعدها هبطت، فالشمعة دي مع الشمعة دي هتلاقي مديلك ديلين هنا. بص يا سيدي، انا اهو شمعة بيضة طلعت وبعد كده شمعة حمراء غير متساويتين اهو، ده ريجكشن بلوك. طب هل ده ريجكشن بلوك كده اقدر استعمله؟ لا والله ما اقدرش استعمله، لان هو خلاص بقى استعمل قبل كده. تعالى اجيب لك واحد ما استعملش قبل كده، تعالى اهو. طيب شمعتين اهو، اهو السعر لمسهم وبدأ ايه يهبط. طب تعالى تاني نشوف اهو، شمعتين اهم جمال، شمعة ايه وشمعة ايه. تعالى ايه نشوف الشروط. بص يا سيدي، هل الشمعتين دول متساويتين؟ هي 100% هتلاقي ان شمعة لو حمرا هتلاقي اللي بعدها بيض، هتلاقي بعدها بيض، هتلاقي بعدها حمرا، ماشي. طيب تاني شرط وهو ايه؟ ان هي سحبة سيولة. طيب والله المتساويتين، بص 80، بص 95% لما تلاقي شمعتين زي كده مش هتلاقيهم متساويتين، يعني صعب جدا تلاقي الشمعتين عاملين كده، الا قليل قوي. فانت ما تركزش ان هم متساويتين ولا لا، فهمت قصدي؟ لان هم متساويتين بتبقى السيوله، هنبقى نتكلم في السيوله بالتفصيل في المستويات اللي بعد كده، ولكن هنبقى نستهدفها بقى المنطقه دي، ولكن حاليا ما تركزش. خلاص يبقى هي شمعتين والله سحبة سيولة مش انترنال. تعال مش داخلية. تعال نشوف هل في حاجة داخلية هنا؟ لا ما فيش حاجة داخلية، بقى ده ريجكشن بلوك صحيح. السعر قبل ما يوصل له بشوية راح ايه؟ راح صاعد. طيب تعال نمشي شوية تاني ونشوف فين تاني. خلينا نوضح الشرط الاول هيبقى افضل. اهو يا سيدي تعال، ادي شمعة حمرا شمعة بيضة سحبة سيولة الشمعة اللي قبلها واضحة وضوح الشمس. نشد كده ونلاقي السعر عمل لك ايه؟ لمسها ونزل. طب هل ينفع نستخدمها قبل كده؟ لا ما ينفعش نستخدمها قبل كده لان هي بقت ميتيجيت. تعال نشوف ادي ريجكشن بلوك، شمعتين غير متساويتين، سحبة اللي قبلها هل داخلية؟ لا مش داخلية. خلاص يبقى هو ده ريجكشن بلوك بالنسبة لي. فهمت الحتة دي؟ ساعات اوقات تلاقي ايه بقى؟ اوقات تلاقي ان الشمعة البيضة دي، خلينا نمسح دي كده،
بس دي بتبقى غلطه من البروكر يعني، تلاقيها قافله هنا. فاهم الحته دي؟ يعني مش عايز ماشي، المهم تلاقي الشمعه البيضاء دي مش قافله بالتساوي. فده اقول لك ده ريجكشن بلوك ولا لا؟ اقول لك اه ده ريجكشن بلوك. ليه؟ لان هي اصلا دي غلطه بروكر. لان الشمعه المفروض مع اغلاقها تفتح شمعه في نفس المكان. هحاول اوريها لك يعني. المهم شايف ما تلاقيه مليان الريجكشن بلوك ده في الايه، في الهيكل زي ما انت شايف اهو. استعمله طار، ولكن هو السعر استعمله هنا قبل كده. طيب نمشي شويه تاني نشوف فين اهو يا سيدي. يا سيدي والله العظيم السعر مليان ريجكشن بلوك. هل ده ريجكشن بلوك ولا لا؟ اقول لك لا ده مش ريجكشن بلوك. ليه يا عم؟ هو يا عم شمعتين اهو، بس مش سحب صورة الشمعة دي. ممكن نقول يبقى هي الشمعة الكبيرة هي دي بقى، في الحالات دي بنقول الشمعة الكبيرة هي دي الريجكشن بلوك. يعني احاول اوضحها لك، ولكن الشمعة دي مش سحبة دي خلاص. بس الشمعة دي هي اللي سحبة كل ده، يبقى الشمعة دي هي ريجكشن. وليها ظروف معينة هنحكيها بالتفصيل، ولكن عايزك تركز لي في الشمعات العادية اللي هي ايه، ريجكشن بلوك. هل دي متساويتين؟ صعب تلاقيهم متساويتين ريجكشن بلوك. طيب فين تاني؟ فين انت فهمنا كده؟ فهمت كده ايه هو موضوع اهو ريجكشن بلوك اهو يا سيدي. مليان الشرط، مش هتلاقي اكتر من ريجكشن بلوك في الشرط. فهمت؟ فبس يا سيدي تعالى هنا كده في ريجكشن بلوك. لا مفيش هنا ريجكشن. هنا في والله هنا في ريجكشن بلوك اهو في المنطقة دي. بس يا سيدي استخدامه بقى فين الريجكشن بلوك ده؟ بالنسبه لي من اقوى المناطق اللي انا بستخدمها، مع ان هي بص شايف انت كتير ادي ريجكشن بلوك يعني مليان السعر. بس هي واحده تلاقيها هتلاقي السعر بص يعني. خليني اقول لك كده ايه، تعمل دي كده. تخيل لو خدت لك صفقه كده من غير انتري يا راجل، بس مجرد انت عارف ريجكشن بروك وعارف ان هي قويه، هتعرفها بعدين. مستهدف يا سيدي القمه دي من اقوى المناطق اللي تعرف تصغر منها الستوب ريجكشن بلوك كده. فهمت؟ طيب كده خلصنا الريجكشن بلوك بتفاصيله وبكل حاجه. كده فاضل لنا حلقتين تقريبا ونخلص البي او اي، وبعد كده ايه نبدا نراجع. بس كده يا سيدي اشوفك ان شاء الله في الحلقه الجايه. ولو انت جديد هتلاقي رابط القناه بتاعتي في البايو. رابط القناه اسمه اي سي تي ويز اس ام سي. بس كده يا سيدي السلام عليكم.